الله يقويك ام عليوي. انت ياهو؟ ايش عندك كاشخ؟ وين ماشي؟ كانت طلعت لي على العيبي، صدرك كبير غميج وما حد يعرف البي. انا بس اخلص من كشخيل، لازم اخلص من هديرس. اظل طول عمري عايش بخوف. الا هو وين مشى؟ انت مجرم وما مسموح لك تدش ببيتي. اي انا مجرم ومجرم عتيج، لكن انا داش ببيت اخوي. لا تجيب طار هذا الاسم على لسانك، انت مش اخوي، مش اخوي. ولك اول يوم شفتك بيه وانا لعب قلبه منك، لكن قشمرت روحي وقلت لا يا عليوي، يجوز الله سبحانه وتعالى جبرني من ورا شلش، لكن تجي انت خايب، انت تضحك على هالشارب. يا وسمع عليوي، يا عمي عليوي تهدوني، خلك تهدوني. لحظة شلش، خلك تمشي من الموضوع. لازم حضرتك استاذ سهيل. شنو؟ طلع الاخ يعرف كل شيء؟ انا من كنت قدوي عليوي كنت اصنت الحكيه، والشهادة لله هو دائما يجيب طاريك بالخير. ولما سمعت انت جاي للدسيم وموقفينك وياه كلش تاثرت، وردت بس يجي الليل حتى اهد عن النقطة واخلصكم. لكن المعاون الجديد الله يسلمه طلعكم وخلص روحه، ولا انا كنت ناوي اقلب النقطة قلاب على راسهم. اخي يبدو لي انت على قدر كافي من الوعي. اي انا واعي، انا كلش واعي، وواعي اللي راح تقوله. شنو جنابك قريت افكاري؟ اكيد راح تقول لي جوز من السالفة و شلش عاف ثاره، وانا زلمة غريب ومالي غرض، موش هيك الاستاذ؟ اي صحيح، بس حبيت اضيف لك شيء اخر. الموضوع اذا تركته ما راح تخسر شيء. لا اخسر، اخسر يا الاستاذ، اخسر كلمتي، كلمتي اللي انطيتها للمرحوم، كلمتي اللي انطيتها للمرحوم العيبي بالسجن. لا اخسر وعدي هنا. وبعدين تعرف انا قمت احس الثار ثاري وانا ما ادري. عمه انا خايفة. لا تخافين يا ورده، هديرس هذا ما ظن طلابته ويا عليه والشلش، وجيته ما بيها شر. عافية زلمة، الدنيا مقلوبة وتدور عليه وهو طالع بالنهار. ما يخاف الموت ما يخاف من كل شيء، وهديرس هذا ما عنده شيء يخاف عليه. شلون يا عمه نعوفهم هيك؟ ارتاح يا وردة، اليوم اللي يحلها. انا عذروني كان جيت بوقت غداكم، شرت اقول لك يا عليوي وانت يا شلش روح العيبي لا توقفون بدربي، ابوس ايدكم ميلوا عني. ترى شنو يا ديرس؟ اترجاكم لا تخلوني اغلط بحقكم. انتم ليش ما خليتونا كتلة؟ لا يا شلش، احنا ما نرضى يقتل احد، الدور تريدنا نكتله. هذا الزلمة ياهو.